السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ المهم رجعت لكم من جديد باش نشارك معكم هاد اللبسه هادي، تكشيطه اولا اللبسه. المهم هذه وجدتها ليا انا، صراحة طلعت غزاله كتحمق وبغيت نشاركها معكم لان اللي شافها عندي عجبته. انا اللي تكلفت بها، تكلفت بالخدمة ديالها وكل شيء. صراحة طلعت زوينة بزاف، وداكشي اللي بغيت نشارك معكم باش تشوفوا الثوب ديالها كيفاش داير والخدمة اشنو درنا فيها. كما كتشوفوا معايا هنا، فهاد الثوب هذا خفيف جاي التل ديالو منه، وفيه واحد شوية ديال الحجيرات هكذا رقاقين منبتين، راهم كما كتشوفوهم كيلمعوا شادين في الثوب. المهم على حسب مول الثوب قال لي هذا ال broché، لان كاين واحد ال broché اللي هو شوية واقف وكاين هذا اللي نازل. هذا نازل الصراحة زوين خفيف، ودرت له انا خدمة المعلم اولا ال quatre fils، خدمتها بالصقلي المزيان ال Cartier، ماشي الصاري، هذا راه Cartier. ولو يبان لكم مثلا هنا شوية ناصح، هو راه ماشي ناصح، راه غير مع التصوير. هذا Cartier اللي هو كيجي مهدن داك الصفيفر ديالو، اولا كيكون يعني مخلط ما بين الابيض، لان لا لاحظتوا هي داك التل ديالها ماشي صفر، يعني فيه داك الضريبات بيضين وعاد شي شوية ديال الصفر. هذاك الشيء علاش حتى حنا هكاك درنا لها الصفيفه والخدمة ديال المعلم. كما كتشوفوا هنا درت خدمة المعلم حتى لتحت هابطة. شوفوا الزواقه اللي درت، ديك الكوزه اللي درت كتحمق صراحة، جات غزاله غزاله ودايره على الجناب. هنايا كملناها بهذا الدبانه والدولاره. السفيفه ضوبناها، انا ما بغيتش ندير هاد السفيفه اللي دارجه اللي سميتها يمكن الحصيرة، لان الحاجة اللي كتطلع بسرعة وكتولي في الكرا وداكشي انا ما كنبغيهاش. فهذه دياريه ديال الدار بغيتها باش ما ديموداليش sur place. ما غاديش ندير شي حاجة اللي انا شفت ديك الحصيرة الصراحة تطلاو بها الناس وتجلخوا، واللي مشيت عنده كنبغي هذا كيقول لي الحصيرة، انا ما بغيتش نديرها. اختاريت هاد السفيفه جاية رقيقه، انا دوبلتها وجات زوينة بزاف. عمركم ما ديروا واحد الحاجة اللي جاية على الموجه ورجعت في الكرا ورجعت فيما تحلوا الانستغرام تشوفوها، ما تتبعوش 100%. خذوا شي حاجة من الموضة، ماشي كلشي، وديروا اللمسة ديالكم. بالنسبة للتحتاني ديالها هو كان توب داك يعني توب la soie رطب داك، يعني ماشي غالي. هنا درنا له الدولاره والدبانه حتى هو، والسفيفه حتى هو ضبناها له على زوج. هانتوما كما كتشوفوا. بالنسبة للتحتاني ما دوبلنالوش يا ربي السفيفه، هانتوما كتشوفوا. المهم الفوقاني اللي دوبلتها باش ما يجيش داكشي كثير. وهنا درت ليها في الجناب لان الفتحة ديال اللبسه غتبقى تبان، درت ليها غير ديك الدولاره والحاجب، هذاك كيتسمى الحاجب. هانتوما كتشوفوا جا خفيف. فكانت هذه هي اللبسه ديالي. انا غندير لكم واحد المقطع صورتها يمكن هكا واقفة، غنديرو لكم حتى هو باش تشوفوها كيفاش جات. ها نتوما كيفاش شتي ملي تحلات كيفاش بانت. انا فقط تما مع كانت يلاه مجموعة من المصبانه وداكشي، ما بغيتش نحلها، ما لقيت كي ندير، كنصور غير بيد وحده. هي الخدمة كتبان مزيان. وبالنسبة للمضمه كما كتشوفوا ها هي جات كتحمق كتحمق بزاف. درتها من نفس الخدمة، والمضمه ديالها في الخدمة ديالها الصراحة ضبناها وجات رطيطبه بحال فيها واحد البونجه من الظهر الا لاحظتوا، يعني ما جاتش ديك المضمه اللي كتطوى وقاصحه la finition ديالها كتقرض، يعني جات المضمه زوينة. نتوما كتشوفوا كيفاش دايرة. كنتمنى ان اللبسه ديال هاد النهار تكون عجباتكم، ونشارك معكم حويجات اخرين ان شاء الله. ودعموني باش دائما نجيب لكم كل ما هو جديد، ونخليكم على خير حتى الفيديو اخر نشارك معكم حاجة اخرى. السلام عليكم.